Passer sur على حوايج يكبروك، سبحان الله. Oui, bah oui، سبحان الله. Alors là هو l'âge vraiment اللي تثبتي فيهم مليح هو وقت الربعينات. Vraiment تولي تخمي، تولي لما رزينه، تولي بالبزاف رزينه، ماشي كيما تكوني صغيره، تكوني داخلتها تاع جاحه et tout، فهمتي؟ سبحان الله. Après كل وحده وكيفاش تكون، mais انا بديت avant. Je peux te demander ta main؟ لا non، بوس بوس لي عينك سيدي، بوس عينك باش تديني انا. Non merci، صح. Oui، واش نجاوبك؟ نسيمة، كيفاش نتعامل مع راجلي يحكي مع طفلة ويقضي لها والدواء يشري لها؟ مانيش حابة نخرب داري، حابة نجبدو عليها. راجلها يخون فيها مع وحده. ويقضي لها ويشري لها الدواء، مانيش حابة نخرب داري، حابة نجبدو عليها. وهذه الطفلة يعني زعما كشما كاينه histoire بيناتهم تاع حرام ولا c'est juste يحوس يدير الخير؟ يعني vraiment تاع يقضي لها، ما يطلعش لعندها ويبعث لها الدواء. Est-ce que juste هكذا ولا tu penses que vraiment une relation، كاينه une relation؟ خصنا تجاوبنا rose blanche. قالي شكون راح يتزوج مع وحده كيما انتي؟ نتايا c'est sûr ما حلبتكش في ال privé. Attends، روحي عطيني ال compte تاعو. استنى استنى 2 دقايق، دوك نقول لكم، نعطيكم بال preuve. باين نتا ما حلبتكش خلاص في ال privé سيد، باين بلي نتا مانيش ماستاليا ال compte تاعي هذا لهنا. Merde، ماستاليا غير تاع نسيمة ونتاع الاخر اللي نخدم به تاع نبيع فيه ونسيمة لوكس. شوف، والله لا جيت راح نبهدلك قدام الناس. راني ماستاليا غير هادو، مانيش ماستاليا هذا، c'est dommage. كان عطيتك العصير. ردي لي تعيشي نسيمة، جاوبيني. نحي لي عبد الصمد مصباح ويقول لي جاوبيني جاوبيني، ما كان والو. كي يديك سيد الرجال، bien sûr. انا الراجل اللي يديني تعرفي ولي وعد في ربي، تعرفي ولي تعرفي مو من نهار مزيداتو وهي غاطساتو غير في العسل. انا اللي راح يديني انيستي، bien sûr. زيدي. La rose blanche قالت لك نسيمة جاوبيني. على باش نجاوبها؟ قالت هذا live ولا حمام؟ خدم فيها قالت. Si tu penses que c'est حمام، vas-y ma chérie، pense-le، hein. بصحتك، هاتي نجيب لك الكياسة ونحك لك. باش نجاوبها؟ ها الطفلة هذه est-ce que يدير لها شغل صدقة عليها ولا كيفاش؟ قلت لها دارت نسيمة جاوبك قبل من بعد ترد عليك. ما فهمتش رانيا، فهمت شوية. قلت لها الطفلة باش نجبد راجلي عليا، قلت لها انت est-ce que هذا يدير فيها الخير الطفلة هذه؟ Oui، واش قالت لك؟ ما قالتش، قالت لك ردي عليا، قلت لها جاوبي قبل، واش قالت؟ جاوبي يا اختي، واش نرد عليك؟ ضربت صفر من الخطا انا باش نعرف est-ce que يخدم. جاوبي.